عليكم. اليوم راح نحودي لكم الحمر. انا مشكل، خلينا نجيب العصا. شباب، رجعنا لكم هذا يعني. بابا، اليوم اشوفكم الفرخات. شباب، تعال خلينا نشوفكم الفرخات. إيه. يعني عندكم بيش هادات، نزلنا رافل باحمر زلفين، وهو 7 ب7 مساويات. شوفوا شلون مجدرات، حرام كذا من ورا البوق. هذا الفيل اسود، وهذا باش نقشته قد حلوة، هذا نقشته قد حلوة، يخبل. اهو محجل اصفر، زين صار. هذا ابوه، هذا الصف الاصفر، هذا ابوه ابن هذا. كم هنا يا رافل، ها يا رافل، اليوم تفقس اللخ. اليوم بابا راح نقطع ونرجع لكم، نروح لكم البرج الثاني. بابا، بينكم ان شاء الله تخريجنا جديد ان شاء الله. خلي كبرنا بعد شويه. هذني هومر، زواج الهومر، ذبان احمر. هذني، هذا امه، هاي امه، وهذا ابوه. ذبان هذني. طيب، نشوفكم الباقيات. هذا لازم جديد، هذا يطلع بس. اسد الباب شباب، خليني اسد الباب واجيكم. باب، رجعت لكم. شباب، طبعا اخراج جديد، باكر ان شاء الله ننزل لكم فيديو ونخرج لكم اياه. هذا الاصفر وضعه هاي. هذني كمار الزوج، هذيك الخانة بناتها، بنات هذني، هذا وهذاك بناتهن. حولتني هناك، والكمارليات هنا طلعن، والصفر هناك طلعن. عندكم هنا جوا، عندكم هنا زاجل على هومر. عندكم بس هذا شوي، هذا كبير، هذا بس هيك بيضة لقة. هذا الديك. ذا قد يفلي رجل هاي. باي باي وثيمان الله.